أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية اللي بيسمعونا في كل مكان، بنرحب بكم فقرة جديدة في برنامج روشتة. النهارده مع بنتاميكس شراب. بنتاميكس شراب بيعالج الكحة وطرد البلغم، آمن وفعال للحوامل والمرضعات وكبار السن. كمان سعره 16 جنيه وربع، رخيص من الطبيعة للطبيعة. الشراب بنتاميكس بيحتوي على مجموعة من النباتات الطبية الفعالة في علاج حالات السعال والتهاب الشعر الهوائية، ويمكن استخدامه للرضع والأطفال والشباب والمسنين والحوامل والمرضعات كمان. لو جاي اتكلم عن مكونات بنتاميكس شراب مهدئ للسعال وطرد البلغم، بيتكون من سداسية مهمة جدا. أولها مستخلص أوراق الجوافة، واحنا عارفين الجوافة بطبيعتها فيتامين سي وبتعالج السعال. كمان مستخلص أوراق الكافور، ومستخلص أوراق الزعتر لما لهم من أهمية. كمان مستخلص الشمر ومستخلص زهور التيليا، بالإضافة إلى مستخلصات طبيعية أخرى ومكونات مميزة. هذه الأعشاب المكون الأساسي في بنتاميكس شراب بتساعد على تسهيل خروج البلغم وتهدئة الكحة كمان. لكن حد يقول لي ايه هي دواعي استخدام بنتاميكس شراب ابو 16 ربع اللي من الطبيعه والمستخلص من مجموعه نباتات طبيه طبيعيه امنه وفعاله، بينفع من الرضع لكبار السن كمان. بيستخدم بنتاميكس كدواء مهدئ للسعال لتخفيف الاعراض اللي بتكون مصاحبه لبعض الحالات، منها الربو وتورم الانف والحلق والتهاب الشعر الهوائيه، كمان السعال الديكي والكحه اللي بتكون مصحوبه ببلغم، وكمان الكحه الجافه. الكحة الجافة مع بنتاميكس بنقول لك وداعا. جرعة بنتاميكس شراب لو هنستخدمها كطارد للبلغم، مهم جدا استشارة الطبيب أو الصيدلي قبل استخدام أي دواء، وهي دي القاعدة الأساسية أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية. استشير الطبيب أو الصيدلي قبل استخدام أي دواء حتى لو كان مكملات غذائية. جرعة الدواء بتختلف من حالة لأخرى، وبتكون الجرعة المعتادة جرعة بنتاميكس للرضع والأطفال بيحددها الطبيب. طبعا الأطفال بتكون نصف معلقة إلى معلقة صغيرة من 3 إلى 4 مرات يوميا، البالغين معلقة كبيرة 3 مرات يوميا إلى 4 مرات. طبعا بنتاميكس للحوامل والمرضعات معلقة كبيرة من 3 إلى 4 مرات. لكن مهم جدا الحمل والمرضعات، مهم جدا استشارة الطبيب أو الصيدلي قبل استخدامه، لأن في آثار جانبية. يقول لك في آثار جانبية، لكن غالبا الآثار بتكون بسيطة جدا، لا يسبب الدواء ظهور أعراض جانبية، ولكن قد يسبب أعراض استثنائية اتجاه المكونات. طب إيه موانع استخدام بنتاميكس شراب الآمن والفعال؟ بيمنع استخدامه للمرضى اللي تزداد أعمارهم عن 65 سنة أو بتقل أعمارهم عن 3 سنوات. المرضى لا يستخدم في حالة مرض السكر غير المنضبط المرتفع والمنخفض. لا يستخدم للنساء الحوامل دون استشارة الطبيب حوامل والمرضعات. كمان لا يستخدم للمرضى اللي بيعانون من أمراض الكبد أو الكلى. لو جينا نتكلم أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، مهم جدا استشارة الطبيب أو الصيدلي لو كنت بتاخد أدوية أخرى بتحتوي على مواد مختلفة زي الباراسيتامول. امتى تتوقف عن تناول شراب الكحة؟ لا تستخدم أدوية السعال لأكثر من 7 أيام، وراجع طبيبك إذا كان السعال شديد. ما هو أفضل دواء الحوامل؟ يفضل طبعا في الحمل تجنب تناول أدوية قدر الإمكان، ولكن بنتاميكس من الأدوية المميزة جدا لكن في وصفة طبية. أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية، التدخلات الدوائية مهمة جدا. استشير الطبيب أو الصيدلي قبل تناول بنتاميكس، وقول له على الأدوية والأعشاب والمكملات الغذائية اللي أنت تتناولها قبل استخدام الدواء. بكده أعزائي مشاهدي قناة شمس العالم الذهبية نكون تناولنا بنتاميكس الشراب لعلاج السعال وطارد البلغم، آمن وفعال للرضع والأطفال والكبار والمسنين والحوامل والمرضعات كمان. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. لكم منا كل تحية.